هذا هو برج المملكة بجدة كما صممه المهندسون الأمريكيون. مبنى شاهق الارتفاع سيبلغ طوله 1000 مترا وسيضم 200 طابقا، وفي أحد طوابقه توجد شرفة كبيرة تطل على فضاء خارجي على ارتفاع 750 مترا. هذا المشروع قدرت تكاليفه بحوالي 900 مليون دولار، ويشرف عليه أحد أثرياء العالم الأمير الوليد بن طلال، الذي أخذه طموحه إلى إنجاز أعلى برج في العالم. فنعم المشروع هذا يعني له بعد سياسي أيضا، يعني بإبلاغ العالم بأسره وإبلاغ المملكة مواطني المملكة العربية السعودية بأن احنا كمستثمرين سعوديين نضع أموالنا في بلادنا. برج المملكة السعودي سيتجاوز ارتفاعه برج خليفة بدبي والمركز المالي العالمي بشنغهاي، كما سيتجاوز طوله 3 مرات طول برج إيفل الفرنسي. وسيكون هذا البرج مجهزا ب59 مصعدا فائق التطور بسرعة 10 أمتار في الثانية لكل مصعد. ثورة ناطحات السحاب مقترنة بتطور المصاعد، فإلى حد العام 2010 المصاعد لا تمكن من الصعود إلا إلى حدود ارتفاع 500 متر، أما اليوم وبفضل التطور التكنولوجي يمكننا الصعود إلى مستويات أعلى عن طريق مصاعد خفيفة. ولأن يعد هذا المشروع الهائل ثورة في تاريخ الإعمار، فإن العديد من الخبراء يعتبرونه مضرا للبيئة، إذ سيستهلك نصف مليون متر مكعب من الإسمنت.